قدامي في شوكولا حقه نص دولار وشوكولا حقه 55 دولار. في عندي كارن. Hi. وكارن بدها تذوق اثنيناتهم وتجرب تعرف ايها الاغلى وايها الارخص، ايها بتبلش. بس ما تطلع عليهم وحتعرفي من شكلهم. Okay، هيدي فيها شيء، فيها بندق او شيء. اول شيء دوق الاثنين ايها اطيب وبعدين بنشوف ايها اغلى. 55 دولار انت كمان؟ 55 دولار، 55 دولار من جبال نيكاراغوا جايبهم. تستطعم بالكوكوا. دقتهم اثنيناتهم، okay في شيء اطيب بس ما في شيء بيستاهل 55 دولار. اول شيء ايها اطيب؟ صراحة ايها اطيب؟ هاي اطيب؟ بس انا حاسة هاي. ايها اغلى؟ خلصتيها؟ هاي اغلى. هاي اغلى. هيدي يعني ها اطيب. لكن الاغلى دائما يعني اطيب، فشو الاغلى دائما؟ كرن. حبيت بعد في شوكولا. بعد في شوكولا ايه.